تعال نشوف يا جماعة question number 3 بيقول ايه. بيقول a uniform rod AB has a length of 2 and 50 kilograms and the mass 50 kilograms. since ان هي uniform فال 50 kilograms دي اللي هي تبقى weight يعني 50 G هتبقى acting في نص 2 meters بالظبط. بعد كده بيقول the rod is in equilibrium in a horizontal position resting on two smooth supports at C and D where AC equals 0.2 meters and DB equal X meters as shown in figure 5. وهو رسم طبعا ايه كل حاجة قالها لحد دلوقتي. بعد كده بيقول given that the magnitude of the reaction on the rod at D is twice the magnitude of the reaction on the rod at C. يعني لو هنا R احنا اتفقنا اي support بيبقى عنده reaction force. لو هنا R هنا دي twice C فهتبقى 2R. يعني لو هنا R هنا هتبقى 2R. بيقول find the magnitude of X. X اللي هي distance من D ل B دي. بس هروح ارسم الفورسز اللي عندي. هيبقى عندي ال 50 جي في النص بالظبط زي ما قلنا عشان هو يونيفورم راد، وعندي هنا ار وعندي 2 ار. بس من اب ايكوال داون هلاقي ان انا عندي اب الابورد فورسز الار والتو ار فتبقى 3 ار، وعندي الداونورد فورسز اللي هي ال 50 جي بس. فهلاقي ان الار فيها 50 اوفر 3 جي. بس احنا لسه عايزين اكس، فعشان الاكس تظهر في اي ايكويشن لازم اخد مومنت. هو هنا واخد مومنت about B بس. ف about B هيبقى الناحية يمينها بزيرو أو شمالها يعني يمينها بزيرو، وأنا ماشي شمال كده أول حاجة هتقابلني 2R في الديستنس X. 2R اللي هي 2 في 50 over 3G اللي هي تبقى 100 over 3G في X عشان الديستنس من دي لبي X. بعد كده وأنا ماشي كمان شمال هلاقي نيجاتيف بقى 50G نيجاتيف عشان هي لتحت في الديستنس اللي هي من هنا لحد بي اللي هي 1 متر عشان 50G دي acting في النص الرد بالظبط. بعد كده وانا ماشي كمان هلاقي الار اللي هي 50 over 3 بقى بس بوزيتيف عشان لفوق في 1.8 عشان هي كلها 2 والحتة دي ب 0.8. يعني لو عملناها بالماركر كده هلاقي ان انا الحتة دي ب 0.2 وهو كله ب 2، فالحتة من هنا لحد هنا تبقى ب 1.8 بس. بعد كده هعمل شوية الجبرا هطلع الاكس ب 3 over 5 اللي هي 0.6 بس. وكده حلينا ايه. نيجي لبي بقى، هو غير حاجة في السؤال. طالما غير حاجة في السؤال يعني الرياكشنز بتتغير. بيقول the support at D is now moved to a point E on the rod where EB equals 0.4 meters. A magnitude of a particle of a mass m kilograms is placed on the rod at B and the rod remains in equilibrium in a horizontal position given that the magnitude of the reaction on the rod at E is 4 times the magnitude of the reaction on the rod at C. Find the value of M. يعني هو من الآخر يا جماعة شال السبورت اللي هو كان هنا ده اللي هو كان عند دي وحطه عند بوينت جديدة اسمها E، ومدينا given ان E ل B ب 0.4 ماشي. وبس. وبعد كده حط بارتكل عند B وزنها M فهيبقى في mg لتحت، وقال لك ان هنا بقى الرياكشن بقى 4 تايمز الرياكشن هنا، فالرياكشن هنا لو r هنا هتبقى 4r. من up equal down هلاقي ان انا عندي up r و 4r هتبقى 5r، ومن down هلاقي ان انا عندي mg و 50g اللي هي 50 plus mg. بس هطلع ان الr ب 50 plus m over 5g تمام اللي هي دي من up equal down upwards forces equal downward forces. بعد كده هاخد moment بقى about any point. هو هنا واخد about E around E، ف around E يعني احنا طيرنا ال 4R عشان مفيش perpendicular distance، لكن عندي بقى 3 forces تانيين اللي هي ال mg وال 50g وال r. فانا حطيت علامة الايكوال هنا زي ما احنا متعودين، وبصيت يمين هلاقي اول حاجة هتقابلني نيجاتيف mg نيجاتيف عشان بص لتحت ب 0.4 اللي هي الديستنس من E ل B. بعد كده وانا ماشي شمال كده هلاقي النيجاتيف 50g في 0.6 نيجاتيف 50g اللي هي دي في 0.6 عشان distance من E لل 50g 0.6 عشان دي كلها 1 ودي ب 0.4، فالحتة دي هتبقى ب 0.6 اللي هي من E لحد النص ماشي. بعد كده هلاقي تاني وانا ماشي شمال R في 0.8 عشان دي ب 0.2 و 0.6 اللي هي كلها تبقى ب 1.4. distance من C لحد E
1.4 عشان هي اصلا كلها كده كده 2، ومن A ل B ب0.4 ومن A ل C ب0.2 اللي هي 2 minus 0.6. بس هعمل شوية الجبرا عاديين جدا، وهشطب الجي مع جي مع جي، وبعد كده expand البراكتس، وهطلع في الاخر ان الام ب 80 over 3.4 اللي هي في الاخر تطلع لي 23.529 مش عارف ايه. هعملها مرة 2 significant figures هتبقى 24، ومرة 3 significant figures هتبقى 23.5. وبس كده السؤال ده خلص.